وقف بيك بيوقفوا لحالهم يا حلو بيتك. ايه تمارا، في شي بدي اياك تعرفيه. لا لا I'm fine، I'm fine. بفضل مش على التليفون بصراحة. انت عندك شيء او فيك تلاقيني بالبيت عندي؟ ايه انا بدي شي 10 دقايق بكون بالبيت. تعي بس بدك. okay يلا bye bye. نبيل خير، شو في؟ وترتني على فكرة. ايه؟ في شيء بدي اخبرك اياه. بس بدي اياك تفهميني وتوعديني انه تجربي تفهمي اللي رح اقوله وتسمعيني للاخر. عم بسمعك. انا بعرف اني قايل لك اني بشتغل بالدش و في شغله لازم خبرك اياها و صار لي فترة بدي أقولها، بس بنفس الوقت خايف من ردة فعلك وما بعرف كيف بدي أقولها، بس لازم أقولها. تمارا أنا. أنت شو؟ أنا كثير بحبك وكثير مبسوط إنك موجودة بحياتي وإنه عم نقضي وقت حلو مع بعض و حلو. عن جد هلا جبت، بتعرف كم حادث كنت رح اعمل على الطريق انا وجاي لهون؟ قشط قلبي نبيل. انا بحبك تمارا، حل عني واحكيني، okay؟ احكيني لا تراضيني، احكيني please. اي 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 وين حتطلع على العالم الخيي؟ ابعدوا ابعدوا من تحت الجرافه خيي، ابعدوا. شو بك اخوت بالمره حتطلع على الكبار؟ بدك تقتلهم؟ اطلع علي، اطلع علي، شو بالمره انت مبسوط؟ كمل، نزل ايدك، وقفوا لخيي، وقف. اي شو بك؟ يو يا حبيبي، بس يا حبيبي. خيي ادونيس اللي كان بالجرافة هرب، في هيدا شو بدنا نعمل معه؟ شباب، شباب روقوا شوي يا شباب، روقوا. أنا رح حل الموضوع، بس ما بدنا حدا يروح فيها وتكبر المشكلة. خيي نبيل انزل من عندك انت ابني امبارح بلا ما يجي ضرب هيك او هيك. ولك خيي مهما يكون ومهما يكون رح يبقى كرم الليمون، مهما يكون ومهما يكون رح يبقى كرم الليمون. بس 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 يا جماعة، في تلفزيون وبدنا نحكي كلمتين مع المذيعة. بس تفضل يا ستنا، تفضل. نحن اليوم هون لنوصل فكرة بعد ما حدا استرجى يوصلها، بدنا نوصل صوت الشعب المعطل. تفضل وصل صوتك. أنا بدي وصل فكرة بعد ولا محطة استرجت تقوله. ها بدك توصلين لنا صوتنا. طيب ها فهمناها، شو الحكي الجريء اللي بدك تحكيه؟ نحن ريكو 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 ريكو. بس يا جماعة، بس اقبروني، بس بشكر محبتكم، بس بدنا نحكي مع المذيعة، ماشي؟ تفضل. أنا اللي بدي أقوله فكرة كتير مهمة، ماشي؟ نحن هلا بعد لحد الآن، لحد الآن ها بعد ما تبدل. يا عم بقالك ساعة فلقنا بأم الكلمتين، ما تقولهم وتخلصنا ريكو، عايزين نخلص. فيك انت ما خصك، عم نحكي بس. يلا يا عم يلا. لا يا عم شو حدا تاني، روقي حجيكي بالفكرة، أنا حقول لك شو الفكرة، روقي شوي. نحن لحد الآن بعد ما تبلغنا، لحد الآن بنتصل بمحامي المركز بيقلنا انتو لاجئين هون ليش؟ والله لألعن أمه، والله لطمه هون. تلفزيون يا ريكو، بدي وصل الفكرة. لا يا أستاذ ما فينا نحكي هيك على الهواء. شو صار هلا؟ شو قلنا يعني؟ شو قلنا برا الطريق؟ لا جرافة ولا كميون رح يهدم كرم الليمون. لا جرافة ولا كميون رح يهدم كرم الليمون. يسقط عدنان فوزي، يسقط يسقط يسقط. أستاذ أدهم عم شو بك؟ كرم الليمون استاذ، عم بيقولوا قايمة قيامتها العالم تحت وخربانة الدنيا والناس كلها نزلت على الطرقات، شو بتحب نعمل؟ شو بتحب نعمل؟ ولك كيف إلك عين تسألني هيك سؤال؟ نزلوا بالجرافات على العالم، خليهم يعرفوا اللي بيوقف بوجه أدهم فوزي شو بيصير فيه. وإذا اضطر الأمر استعملوا سلاحكم. صار يا بيك. أهلا أهلا مدموزيل تمارا، كيفك؟ تفضلي. بدنا نتغدى سوا. نطلب سوشي ولا بتفضلي باربيكيو لحمة وطاووق، أو بطلب بيتزا؟ بيتزا منيحة. يا دانا، دانا، اسم الله عليكي شو حلوة، أحلى من الصورة بكتير. شوفي المدموزيل شو بتاخد. أنا ما بدي آخذ شيء ميرسي، ما عندي كتير وقت. ما بيصير، اعملي لنا 2 قهوة. ولو شو بدك الناس تحكي علي ويقولوا أدهم فوزي بيجوا لعنده العالم ما بضيفهم شيء، ما عم تسوقي لي سمعتي هيك.